جميع لذات الدنيا 9. قال الإمام ابن الجوزي رحمه الله: إخواني احذروا الدنيا فإنها أسحر من هاروت وماروت، دانك يفرقان بين المرء وزوجه، وهذه تفرق بين العبد وربه، إن أقبلت شغلت وإن أدبرت قتلت. قلنا الوصية اللي كيوصي بها الإمام ابن الجوزي رحمه الله تيقول لك احذروا الدنيا، عندكم تسحركم كيف فتنات اللي قبل منكم. فقال لك هاروت وماروت تيفرقوا ما بين المرء وزوجه، يعني السحرة تعلموا كيفاش يفرقوا ما بين المرء وزوجه، واخا إن كان ما تيضروا حتى شي واحد إلا بإذن الله. والدنيا يا الأخوات تتفرق بين المرء يعني العبد وربه سبحانه وتعالى. الدنيا إن أقبلت شغلت، كتشغل كتفتن، وإن أدبرت قتلت. فاللهم أجرنا منها، اللهم اجعلها مزرعة جميلة للآخرة. قلنا جميع لذات الدنيا 9: مأكل ومشرب ومنكح وملبس ومسكن ومشموم ومسموع ومرئي، وهي بجملتها خسيسة. هذه هي الدنيا يا الأخوات، الدنيا اللي كيموتوا عليها الناس ويتقاتلوا عليها ويتكالبوا عليها ويتقاطعوا عليها ويوصلوا عليها المحاكم ويتحسدوا عليها ويتكرهوا عليها. هذه هي الدنيا كلها مجموعة كلها في 9 لذات. فهذا سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، عمار بن ياسر رضي الله عنه وأرضاه، قال له: يا عمار، رآه يتنفس كالحزين، قال له: يا عمار، إن كان تنفسك على الآخرة فقد ربحت تجارتك، وإن كان على الدنيا فقد خسرت صفقتك. قلنا سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه وقد زاده الله بسطة في العلم، ما شاء الله عليه، كان عنده واحد العلم غزير وما كيبخلش به، علم الناس بزاف، اللهم جزي عن الإسلام خيرا. فبين قوسين إلا كنت غادي تطلبي شي حاجة لله طلبي العلم كله الخير كله فيه. فاللي كان باغي الدنيا يطلب العلم، واللي باغي الآخرة يطلب العلم، واللي بغاهم بجوج يطلب العلم. واخا الأخوات حتى شي حاجة ما قال الله سبحانه وتعالى لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يستكثر منها ويطلب الله يزيد منها إلا العلم. قال له: وقل ربي زدني علما. فقال له: يا عمار، إلا كنتي هاد الحسرة اللي طالعة لك من الأعماق على الآخرة فهنيئا لك، يعني إلا كنتي كتحسر على شي قيام فاتك، ولا صيام، ولا صدقة، ولا حج، ولا عمرة، ولا ختمات للقرآن، ولا أعمال صالحة، ولا خطوات في سبيل الله، إلا كنتي كتنفس هذا التنفس يعني وكتتحسر على الآخرة، قال له: فقد ربحت تجارتك، هنيئا لك. وإلا كانت على الدنيا مثلا واحد بنى وعلا وكسب والحق وانت ما كسبتيش وانت تتبكي على الدنيا وتتفقس على الدنيا وتتنهد على الدنيا، فقد خسرت صفقتك. فإني وجدت لذاتها المأكولات والمشروبات والمنكوحات والملبوسات والمسكونات والمشمومات والمسموعات والمرئيات. هذه هي كلها علاش قايمه هذا الصداع كامل على هذا الشيء. قال له: فأما المأكولات فأفضلها العسل وهو صنعة نحل. العسل يا الأخوات هو أفضل المأكولات. يباتوا الناس يطيبوا ويصغبوا، ها الدجاج ها اللحم ها الحوت ها هذه أفضل المأكولات العسل. سهلة، ما كنطيبوها ما كنشويوها ما كنحمروها ما كنقليوها، ما حتى شي حاجة من عند الله سبحانه وتعالى، وفيها شفاء أكل وشفاء. ساعة يا حسرة ما خلاوها الناس كيف خصها تكون، بالغش وبالتطفيف بقاو يخوضوا بقاو يغشوا. كاين اللي كيعطي للنحل السكر فتتاكل السكر، غادي تحط هذه النحله الزغبيه. كاين اللي قيد النحل مثلا تيدار في الصنادوق وتيدار هذا ما بقاش يطلق، تيمكن له ينقز من شجره لشجره ومن زهره لزهره ومن ورده لورده. فهمتوا الاخوات؟ فاللي غادي يدير هذه التجاره ديال العسل على الاقل ما يعطيش السكر ويشوف كيفاش يدير، باش راه عارف كل واحد راه عارف شغله. فهمنا الاخوات؟ فمع الاسف الشديد تشري العسل مثلا بالثمن وكتلقايها ماشي هي هذيك، ولا كتلقايها مخلطه، ولا كيقولوا لك هي نص هكا ونص هكا، فلا حول ولا قوه الا بالله. اذا قلنا اما المأكولات فافضلها العسل وهو صنع نحل، والمشروبات افضلها الماء وهو اهون موجود واعز مفقود. افضل المشروبات يا الاخوات هي الماء، حيت يكون الانسان عطشان ما كاينش شي اللي كيطفي العطش ديالك قد الماء. واخا تشربيش ما شربتي من عصير، واخا تشربي شحال ما شربتي من مناضه، ما تيطفي لك العطش الا الماء. حيت يكون كاين هو اهون موجود. كيقول لك شنو في داك الغراف فيه الماء، باش عامره ديك الثلاجه عامره هي بالماء. يا الماء اللي ربي تيقول فيه: وجعلنا من الماء كل شيء حي.
ومحيت تيتفقد الماء ولا تيقول لنا غادي نقطعوا الماء من 12 حتى ل 6 الصباح، ولا بعض شي مرات تيكون عند شي خدمه في البلاد ولا مثلا شي قوادس تيتصغبوا ولا المهم حيت تيتقطع الماء تيبدا عاد الانسان تيموت عليه وعاد عمرو سطوله وعاد عافاك جار تسلفيني شي سطل ديال المراه اللي تقطع ليا الماء ولا عاد تنعرفوا بالقيمه ديال الماء. وما الانسان حيت يكون الماء موجود ما كاين غير التضيع. شحال من وحده كتضيع في الحمام سطوله ديال المياهات ما هياش هنايا، شحال من وحده كتغسل واحد بالعاد ديال المايه ما عندها لاش نهائيا، شحال من وحده مثلا الزوج ديالها كيغسل السياره بالعاد ديال الماء. اخواتي غادي نسالوا على الماء اللي كنضيعوا، وغادي نسالوا على الكهرباء يعني الضوء اللي كنضيعوا، وغادي تسالي على الماكله اللي كترمى في الزبل وما كتعطاش لواحد اخر وما كطيبش هي القياس، ولا حتى الا طيبتي كثر بعدك تفكري بانك بنيت غادي تعطي كذا وكذا. فهمنا الاخوات؟ غادي نسالوا فنخشاو الله سبحانه وتعالى ونوجدوا شنو غادي نقولوا له. وبارك علينا من التضيع، هذه النعم ديال الله الا ما عرفناش بالحق ديالها قادر باش يحيدها لنا سبحانه وتعالى. الماء يا الاخوات جعله سبحانه وتعالى عذبا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا. هذا الماء للتذكير فقط نذكروا بأنه الماء اللي تيجري في العين ما عمره ما تيجمد يا الأخوات سبحانه وتعالى. كون كان الماء اللي عندنا في العين داك الدموع داك الماء اللي عندنا في العين كون كان تيجمد، كون في المناطق اللي هي باردة بزاف كون راه العين تطرطق وكتهرس بحال الدجاج. ولكن الماء الحمد لله والشكر لله ان ماء العين عمره ما تيجمد نهائيا، واخا الانسان يكون في واحد المنطقه اللي فيها البروده تحت الصفر مرتفعه جدا ما تيجمدش الماء ديال العينين. كذلك جعله ربي مالح سبحانه وتعالى، هو اللي عارف علاش، لان هذيك العين فيها الشحمه ومحتاجه الملحه، فهو هذاك الماء مالح اللي عندنا في العينين. جعل الماء اللي عندنا في الفم يا الاخوات ذاك البصق عذب يعني مقاد تيتملكو كان مالح اللي عنده مسكين ذاك ارتفاع الضغط وما يمكنلوش ياكل الملحه ما يصيبش كون راه كيفاش غادي يدير. هذاك اللي عنده السكر ما يمكنلوش يكون عاوتاني الماء اللي فمه يكون حلو، ما غاديش يتمشى مع المرضى ديال السكر، لذلك هو مقاد. الا كلينا المالح تيتمشى معاه تيتصاغ معاه، وإلا كلينا الحر وإلا كلينا الحامض وإلا كلينا الحلو تيتمشى مع جميع الانواع ديال المأكولات. وهذه نعمه اخواتي قل ما نشكر الله عليها سبحانه وتعالى. عندك الماء اللي في المناخر لازج تيزهق، علاش؟ باش ما تلصقناش الغبره ويلصق لنا الوسخ اللي كيدخل في حيت تكوني دايزه في الزنقه وتشمي الدخان مثلا ولا الغبره كطير الى اخره. عندنا الماده اللي عندنا عاوتاني في الودنين مره، علاش؟ باش ما يجلسوش عاوتاني دوك الحشرات اللي كيجيو تيزنزلوا لك في الودن بحال سني ولا بحال هذا وتحط الريحه ديالها وتجلس ويعجبها الحال وتاخذ الودن ديالك مقر، لا ما تيمكن لهاش فتزيد خلفه وتمشي في حالتها. فهمنا الاخوات؟ من فضله ورحمته سبحانه وتعالى. اذا قلنا فاما الماكولات فافضلها العسل، واما المشروبات فافضلها الماء وهو اهون موجود واعز مفقود. ما معنى اعز مفقود؟ حيت ما تيتلقاش وتعيطي مصابكو لقيتيه جغماد الماء، مصابكو لقيتيه جغماد الماء نبلل بها حلقي، ياه مصاب دابا اللي لقى واحد الكاس الماء بارد، وحيت تيكون مالك ما كتهلايش فيه، مالك ما كتشكريش الله عليه سبحانه وتعالى. واما المنكوحات فما بال في مبال، وحسبك ان المراه تزين احسن شيء منها ويراد اقبح شيء منها. يعني المنكوحات احنا عارفين كيفاش تتوقع، فهمنا الاخوات؟ ما بال في مبال، المراه كتزين وجهها وكتقد وجهها ولكن ماشي وجهها هو اللي تيتراد منها. واما الملبوسات فافضلها الديباج وهو نسيج دوده. شنو هي افضل الملبوسات؟ هو الحرير. منين تيجينا الحرير شكون اللي كتنسجو دوده القز، نعم. والمشمومات افضلها المسك وهو دم فأره. المشمومات يا الاخوات افضلها المسك، احسن طيب هو المسك، ولكن ماشي هذا المسك اللي كيتباع دابا رخيص، كاين المسك المعتبر يا الاخوات وما غادي نشوفوه حتى نمشيو للجنه ان شاء الله. عاد تشمي المسك طبيعي الجميل بحال العسل المصفى حتى عند الله، عاد كاين الانهار ديالو، ماشي شويه ديال العسل، لا يا الاخوات انهار ديال العسل المصفى من عند الله سبحانه وتعالى. فهمنا الاخوات؟ اذا قلنا هذا المسك هذا مالو جاينا كذلك من دم فأرة، ماشي الفأرة اللي كنعرفوا حنايا، لا يا الأخوات، لأنه شيء يخرج من الغزال حال حياته، وسمي فأرا لشبهه بالفأر ولفورانه. هادشي علاش قلنا جاي من الفأرة، يعني واحد الدم كيخرج من الغزالة، كيخرج من الغزالة وهي باقا الغزال هو باقي حي وتيفور وصعيب باش يحصلوا عليه، داكشي باش هو غالي المسك الطبيعي، المسك المزيان، المسك الحر. والمسموعات فريح هابة في الهواء، داكشي اللي كيسمع بنادم فين تيمشي؟ في الهواء يا الاخوات تيمشي. كذلك المرئيات فخيالات صائرة الى الفناء. وهذه هي هاد 9 اشياء اللي قلنا بنادم تيموت على الدنيا عليها وتوصل الخزيت عليها بعضنا البعض، هي كلها مجموعة فهذه المسائل قلنا 9. ومن آفات هذه اللذات كلها، من آفاتها
من آفاتها أن كل واحدة منها يتبرم بها بعد استيفائها في لحظة. كيسالي الإنسان أخواتي مساعتو كيطير له من هذا الشيء كامل، مثلا الماكله والشراب، على ما تاكلي وتشبعي كرشك وتعمريها بالماء وداك الشيء، شنو خص عاوتاني من بعد منها؟ اعزك الله الانسان يمشي للخلاء، تيضيق الانسان حتى خصو يمشي للخلاء. فمن الاخوات اذا يستاء يتياكل مساعتو تيعاود صافي كاين مشاكل. كذلك اخواتي المنكوحات، الانسان خصو ديك الساعه ينوض يغسل ويطهر ويوجد راسو لصلاه الفجر الى اخره. فلنعتبر حاله الفراغ عن الجماع والاكل بما قبله، ولننظر كيف ينقلب المطلوب مرهوبا منه في الحال. فأين يوازي هذا ما تدوم لذته؟ أخواتي هاد اللذات الزائلة، هاد اللذات اللي دغيا تيسالي الإنسان منها وتخصو ديك الساعة أخواتي كاين مشاكل كتتحدث من بعد منها. فإلا قرناها بلذات الدنيا الخالدة، الأكل في الجنة يا الأخوات اللي ما تابعوا لا غسيل ولا فضلات ولا خلاء أعزك الله، الإنسان تما تياكل تيتزوج كيلبس بلا مشاكل، كل شيء دائم، كل شيء من عند الله، كلها نعم دائمة بإذن الله. فأين يوازي هذا ما تدوم لذته ولا يفنى أبد الآباد راحته، وهو الابتهاج بكمال النفس بالفضائل النفسية. كذلك إلى شفنا غير هذه المسائل أخواتي، يعني المنكوحات والمشروبات والملبوسات والمشمومات اللي تهتم بها الإنسان كتبر من القياس، وتيخلي حياة الروح وتيخلي جمال الروح اللي كيسمى به الإنسان، الاتصال بالله، ذكر الله، مناجاة الله، تلاوة القرآن، المثول بين يدي الله سبحانه وتعالى في الثلث الأخير من الليل. هذه اللذة أخواتي اللي تتصل بها الإنسان مع الله سبحانه وتعالى شيء كبير قدام هذا الشيء يعني الدنيوي اللي كيعيش معاه الإنسان، قلنا هي مشروب ومأكول ومنكوح وملبوس إلى آخره. خصوصا وأن الاستيلاء على الكل يكون بالعلم وبالعقل. الإنسان اللي عرف يستعمل العقل ديالو والعلم ديالو يمكن له يكون عنده هذه الذات الدنيوية يعني اللي هي ولا بد منها، وكذلك يسمى بالروح ديالو لأن هي لذة جميلة جدا ولا يشوبها شيء حتى تقومي الليل. واش من بعد تقولي ومصاب كنا دابا خصني نوض نغسل من بعد هذا القيام؟ ابدا يا الاخوات، تتناجي الله، تذكري الله، تقومي الليل، تصومي، وكلها ان شاء الله ما تبع على مشاكل ولا والو، بخلاف الماكله والشراب والنكاح الى اخره. فاختي لا تحزني على فوات الدنيا، فالدنيا كلها لا تساوي عند الله جناح بعوضه، ولكن احزني على فوات الآخرة، واحزني على فوات كل لحظة لم تغتنميها في طاعة الله جل وعلا. إلا كان شي بكا وشي تنهيدة وشي حسرة تكون بعدك على الآخرة، فاتك شي حاجة كيف قلنا قبيلة، ما تقربتيش لله، ما درتي والو في هذا الشهر، ما درتيش جلسة الشروق، ما سمتي اليميمات ولا والو، ما خرجتيش صدقة، هادشي علاش تحصري. أما الدنيا ما عندناش لاش يبكي عليها لأنها لا تساوي جناح بعوضة عند الله سبحانه وتعالى. فالمال لا ينفعك إلا إذا استعملتيه فيما يقربك من الله، والأهل لا ينفعوك إلا إذا أخذت بأيديهم وأخذوا بيديك إلى طاعة الله وإلى جنته سبحانه وتعالى. فالمال اللي تيتقاتلوا عليه الناس يا الأخوات حتى هو تيقيلوا ينهبوا فيه ويموتوا عليه ويجمعوه ويخبعوه، المال ما غادي ينفع الإنسان إلا إلا استعملوه فيما يقربه إلى الله، إلا تصدق به وزكى به وبنى به وعلى به مساجد وملاجئ ومستشفيات ومدارس وجمعيات إلى آخره من الأعمال الصالحة وملاجئ إلى آخره. أما من غير هذا الشيء لاش غادي يصلح المال إلا ما درتش به شي حاجة اللي تخلد الذكر ديالي بعد موتي. هذا واحد السيد ديال الأخوات، شوفوا كيفاش يتعامل مع المال. جا عنده شوية ديال الفلوس اللي يدو، بدا تيهضر مع المال، تيقول له جيتي شحال طفتي، شحال تعبتي، شحال تمرتي، وانت من يد ليد ومن صندوق لصندوق ومن خزانه لخزانه ومن حساب بنكي لحساب بنكي، جيتي عندي دابا انا غادي ترتاح، ما بقى لك شي ما تتعب ولا تخرج ولا تدور، غادي نحطك في الظلام، غادي نخبعك، غادي تنعس واحد النعسه معصابه راح دابا اللي وصلتي عندي انايا. فاماته فاقبره، خشاه في جيبو ودار له الظلام وغطاه وقال له ما باقي شي ما تعاود تشوف النور ولا تخرج من عندي. ولكن واش غادي يديه معايا الاخوات؟ هذا حمق هذا، حيت غادي يزيد خلفه. لمن غادي يخليه الورثه. هذا المال اللي ما انت لا كليتيه ولا شربتيه ولا لبستيه ولا سافرتي به ولا متعتي به الاهل ديالك ولا تصدقتي به ولا خبعتي عند الله، شنو غادي يجرى له؟ غادي تزيد انت خلفه وغادي يورثوه الورثه ديالك. فهمنا الاخوات؟ اذا هذا ما كيفهم شيء، تيسحبوا قضيه وهو ما قاضي حتى شي حاجه. المال جعلوا الله باش يمشي من يد ليد ويدخل فعلا من صندوق لصندوق ويتمتعوا به الناس ويتصدقوا به الناس ويشكروا الله عليه سبحانه وتعالى. ما عرفتوش باقي نعقل على ديك القصه ديال البخيل اللي كنت عاودت لكم. واحد السيد دوزوه في التلفازه باش يهضر لهم على بذل المال والعطاء والايثار، ما حيت دوزوه
يلاه بان بدا تيعيط انا بخيل انا بخيل. هما يطفيو الكاميرات، قالوا له حنا جبناك باش تهضر الناس على البذل والعطاء والانفاق وانت كتقول لهم انا بخيل. قال لهم شعلوا الكاميرات وخلوني ندير شغلي. عاودوا شعلوا الكاميرات وبدا تيهضر، قال لهم انا بخيل انا بخيل، انا تنموت على الفلوس ديالي، انا تنحمق على المال ديالي. داكشي باش بغيت فين ما مشيت نلقاه، انا بغيت نلقاه في القبر. والقبر قال لنا سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام المال ديالنا ما تيتبعناش للقبر الا اللي تصدقتي به وحطيتيه عند الله. فانا بغيت نحطو عند الله، بغيت نلقاه في القبر، بغيت نلقاه عند الصراط، بغيت نلقاه عند تطاير الصحف، بغيت نلقاه في وضع الموازين، بغيت تقلي الميزان. انا فين ما بغيت نلقى المال ديالي، بغيت يكون معايا فين ما مشيت. داكشي باش انا فين ما لقيت نعطي تنعطي، ما تنبخلش، تنعطي المسكين والفقير وابن السبيل ونبني به ونعلي به ونعمر به المساجد. انا تنحب مالي بزاف بزاف بزاف. داكشي باش كنخبعو عند الله باش فين ما مشيت نلقاه. وفهمتوا دابا علاش نقول انا بخيل؟ فهمتوا الاخوات؟ نعم. قال عليه الصلاة والسلام يتبع الميت 3 فيرجع 2 ويبقى 1. يتبعه أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. إذن ما غادي يبقى معك إلا العمل فقط، فيه تهلاي والشيء الاخر ما غادي تدي معك حتى شي حاجه. اخواتي على ذكر الموت تيقول لك دائما اذكر 2 وانسى 2 ولا تامن ل2. قولة هذه يمكن لك تحفظيها وتعملي بها ان شاء الله تفيدك. دائما ذكري 2 شنو هما؟ نذكر الله فين ما مشيت، نذكر الله، وفين ما مشيت ما ننساش الموت، نذكر الموت. الموت قريبه يا الاخوات، تجي دغيا. انسان صحيح تتسمعي اخباره مشى عند الله، الانسان باقي صغير تتسمعي اخباره مشى عند الله. اذا الموت ما نساوهاش نهائيا. قولي يمكن نصبح يمكن ما نصبحش، يمكن نصلي العشاء يمكن ما نصليهاش، يمكن ندخل الدار يمكن ما ندخلش للدار. فهمتوا الاخوات؟ الانسان اذا كان على برا. وبالنسبه كذلك لله سبحانه وتعالى قلنا اذكر 2. نذكروا الله ديما ديما فين ما مشيتي، في كل حركه، في كل سكنه، في كل نفس، في كل ديما ديما معك الله، وديما انت مع الله تطلبي المعيه ديالو سبحانه وتعالى. ما تنسايهش دائما باش سبحانه وتعالى عمره ما ينساك. اذكروني اذكركم. اذ كان نذكر الله ديما ونذكر الموت ديما. وانسى 2 نسى الاعمال الصالحه اللي درت. صليت مثلا قمت الليل نساها البارح، صمت البارح نساه، صدقت البارح نساه. كل نهار انتيا عندك عمل جديد خصك تقومي به. كل نهار كينادي اليوم تيقول لك يا ابن ادم انا يوم جديد وعلى عملك شهيد. فتيقول لك اغتنميني راني لا مشيت وراني ما نرجع شيء. فما تبقايش كتقولي والبارح عاد قمت الليل وبارك عليا، والبارح عاد صمت بارك عليا. يا لاله صومي ما استطعتي، وقومي ما استطعتي، وتصدقي ما استطعتي، وقراي القران ما استطعتي، واجتهدي وشمري واغتنمي 5 قبل 5 قبل ما يفوت الفوت. فهمنا الاخوات؟ نعم. رانا شنو اللي نسى عاوتاني؟ درت الخير وعملت الخير نساه، درت الخير في الناس كذلك نساه. ما نبقاش نقول هذيك عاد عطيتها وهذيك علاش دابا عاوتاني جاياني، علاش دابا غادي نعطيها، عاد عطيتها وعاد عاونتها وعاد هذا. لا، ندير الخير في الناس ونسامحهم ونودهم ونسلفهم ونوقف معاهم، وننسى الخير اللي درت، وننسى الاعمال الصالحه اللي قمت بها والطاعات والعبادات، وننسى كذلك الحاجه الثانيه اساءه الناس الي. هذه هضرات فيا نسايها، هذا خدا لي حقي دابا يعطيه لي، دابا تجي الوقت فين غادي يعطيه لي. ينسى الانسان، ما يبقاش حقود، ما يبقاش دائما تيتسنى فوقاش ينتقم. نساي باش الله سبحانه وتعالى، وسامحي باش ربي يسامح لك سبحانه وتعالى. ولا تامن ل2. قال لك عمرك ما تامني لواحد الراجل مع واحد المراه في خلوه، تيكون الشيطان ثالثهما. وكذلك السر، ما نعطي لحد السر ديالي لا راجل ولا مراه كيف ما بغى يكون. علاش؟ لانه تيتقبض الشيطان بالانسان بعد شهر شهرين 3 شهور يجي ويتقبض بداك الانسان اللي عطيتيه السر ديالك ويخرج لك ويبوح به. لذلك ما حد السر فيك راكي محافظه عليه بينك وبين مولاك اللي خلقك. قلتيه ما تلومي الا نفسك. لا وهذيك عندي فيها ثقه، عندك فيها ثقه، ودابا شي نهار تخرج السر ديالك. ما بينيش وبين العباد الا اللي غادي ينصحوني، الا اللي غادي يوقفوا معايا ومحتاجه لهم لشي نصيحه، ولا قارين حسن مني ولا عالمين حسن مني. اما هي هضره خاويه ما عندي لاش نقول لهم ولا يقولوا لي. فهمنا الاخوات؟ اذا قلنا اذكر 2 وانسى 2 ولا تامن ل2. فهمتوا هذه القوله هذه؟ ويعمل بها الانسان ان شاء الله. لقد كان سلفنا الصالح لا يخافون من فوات الدنيا، وإنما يخافون من فوات الجنة وما يقرب إليها. حتى كان الواحد منهم يحب أن يذكره صديقه بأن الدنيا هي دار الغرور، وأن الآخرة هي دار السرور والحبور. أختي، إنك تموتين وحدك، وتدخلين القبر وحدك، وتبعثين وحدك، فاحذري المقام بين يدي الله عز وجل، والوقوف بين الجنة والنار، وحين يؤخذ بالكظم أي مخرج النفس من الحلق، وتزل القدم ويقع الندم، فلا توبة تقبل ولا عثرة تقال ولا يقبل فداء بمال. ما يبقاش الإنسان ناعس،
ما يبقاش الانسان غافل، لا هي المأكولات والمشروبات والمشمومات والمسموعات والمنكوحات والمسكونات يا الاخوات، هو من هذه لهذه من هذه لهذه، راه ما غادي ينفعك الا نفسك. قلنا بوحدك غادي تدخلي للقبر وتخرجي منه وتسالي منه وتبعتي بوحدك وما غادي يوقف معك حتى شي واحد. فمن الاخوات فاجمعي راسك ووجدي راسك للقاء الله، والذكي فينا والعالم فينا والقافز فينا والفهم فينا هو اللي كيوجد للقاء الله سبحانه وتعالى لما بعد الموت. قدمي الذهب الباقي على الخزف الفاني. لو كانت الدنيا من ذهب فان والآخرة من خزف باق لقدم العاقل الخزف الباقي على الذهب الفاني، فكيف وما الدنيا إلا خزف فان والآخرة ذهب باق. قال لك حبيبة قدمي الذهب. دابا نفرضوا أن عندنا واحد الكمية ديال الذهب وحدها، واحد الصندوق خاوي ما تيصلح حتى لصالحها، شكون اللي غادي تاخدي الذهب ولا تاخدي الصندوق الخاوي؟ اش غادي تجدري به؟ اكيد غادي تمشي تختاري الذهب. فقال لك قدمي الذهب الباقي، هذا الذهب وماشي ذهب غادي يتزول ولا يحيدوه لك ولا لا شيء، هو ذهب وباقي. فقدمي الذهب الباقي على الخزف الفاني. علاش؟ لان الاخره ذهب باق. مساله صحيحه جدا، تتقبطي في العامر ما تتقبطيش في الخاوي. والدنيا هي الصندوق الخاوي اللي تيبقى يخدم فيها ويسبق لها في الاخر حيت يقلب شنو درت تلقى راسو ما دار والو. فتقول لك قدمي الذهب الباقي على الخزف الفاني. والقولة كتقول لك لو كانت الدنيا من ذهب فان والآخرة من خزف باق، لو كان العقل يقدم الباقي على الفاني. عساك الدنيا ما إلا هي خزف فان والآخرة ذهب باق. هذا واحد السيد توفى الجار ديالو، فرجل طيب ومتقي الله وباغي يتقل الميزان تيعمل الأخيرة ديالو. سمع بان جارو عليه الدين، والمراه مسكينه ارمله ما خدامه ما والو، والوليدات باقيين صغار، والراجل كيعرف بان الانسان الا مات ما تترتاح روحه حتى يتادى الدين اللي عليه. فقال مع راسو هو نعتق هذا السيد ويجيب ربي اللي يعتقني حتى انايا حيت نمشي عند الله. دخل عند مراته وعند وليداته وجمعهم وقال لهم شوفوا الدين ديال باكم عليا انا ان شاء الله غادي نادي عليكم. فقالوا له الله يجازيك بالخير والهلا يخطيك والله يكرمك والله يفرحك بوليداتك والله يوسع لك في الرزق ديالك. قال لهم انا لوجه الله سبحانه وتعالى غادي ندير هذا العمل هذا، الا انه ما سولش على شحال الدين فيه. فمحيت ناض باش غادي يقول لهم شحال خصني نعطيه، تفاجأ بان المبلغ كبير. ولكن المؤمن اذا عاهد وفى. فمسكين كانت عنده واحد التجاره بسيطه بقى تيجمع وتيلم وتيقول شنو غادي يمكن لي نبيع، شنو يمكن لي نقدم، شنو يمكن لي ناخر، ولا بد ما نجمع هذا المبلغ هذا باش نادي الدين على صاحبنا، لانه وعدت وليداته وعدت مراته خصني نوفي بالعهد. فبقى تيجتهد وربي عاونو حتى جمع ذاك المبلغ وكان كبير وادى الدين اللي عليه على صاحبه على جاره. فمن الاخوات وبقى جالس تيجي الشيطان يتقبط بيه ويقول لهم ايوا عطيتي دابا فليساتك اللي كتكسب كلهم وجلستي، هو الخويرات كي غادي يكون فيك دابا؟ تيطرد الشيطان ويقول انا كنتوكل على الله، ربي ما غاديش يتخلى عليا، انا درت الخير عم ربي ما ينساني. ما هي الا ايام، ما هي الا ايام يا الاخوات حتى تيجي واحد الهاتف من الخارج. قلت لكم عنده التجاره، سولوا على واحد البضاعه كانت عنده كاسده ما كتمشاش نهائيا وحطاها في واحد الخزين. قالوا له باقي عندك ديك البضاعه ديالك؟ قال لهم كاينه. قالوا له كلشي على طلب عليها دابا، كلشي راه خرجت في الموضه وراه الناس طالبينها بزاف وراه بالثمن كبير غادي تبيعها، ودابا خرجها وصيفطها لنا في اقرب وقت ممكن. قال سبحان الله، هذه سنين وهي كاسده، انا غير ما ساليتش نخرجها وما عرفت فين غادي نرميها، ودابا جا عليها الطلب ومحيت صيفطها وقبت الفلوس ديالها نفس المبلغ اللي ادى في الدين ديال جارو، نفس المبلغ اللي صيفط له الله في ايام قليله. اخواتي كما تدين تدان والجزاء من جنس العمل. واختي كل وحده فينا عندها مسائل كثيره باش تقرب لله وباش توجد للقاء الله، ماشي بالشرط يكون المال. تقولي لي اختي وانا ما عنديش المال شنو غادي ندير حبيبه ديالي؟ قولي لي باش غادي نتقل الميزان، قولي لي باش غادي نتقرب لله. عندك دموع تتأدي الفلوس على الدموع، ما تمشيش تجيبيهم من شي بلاصه وتخلصي عليهم. الدميعات راهما معاك. اخواتي فعوت ما تبكي على الدنيا الفانيه وعلى الرجل اللي مشى مثلا، ولا مثلا المراه مثلا لا طلقت لا قدر الله، ولا توفى الزوج ديالها، ولا ولدها ما لقاش الخدمه، ولا فلانه ما نجحاتش الى اخره. فعوت ما نبكي على الدنيا الفانيه. هذوك الدميعات هذاك اللؤلؤ يخرجوا لي الاخوات من خشيه الله ومن محبه الله ومن الشوق الى لقاء الله. انت ما غاديش تكوني عرفتي شحال من دمعه هبطت منك، انت يا فقط فاضت عيناك بقوة الشوق الى الله ولا خشيه الله ولا خوفا من عقاب الله على شي ذنب درتيه ولا شي حاجه، ولا وانت كتستغفري الله وانت كتندمي على اللي فات. دوك الدميعات غادي تشوفي عند الله سبحانه وتعالى في الميزان كيفاش تيثقلوا الميزان، غادي تشوفي الثمن ديال دوك الدميعات قصور في الجنه ان شاء الله وغرف باذن الله. فمن الاخوات فنبكي
ماشي نبكي على صحتي ولا على الدنيا الفايته، نبكي اللي ما عرفتوش من شحال هادي، نبكي اللي ما عرفتش كيفاش نقرا القران، نبكي اللي ما عرفتش كيفاش نعرف الناجيه، نبكي اللي سيادي تقربوا ليلو بالقلوب وتقربوا ليلو بكل نفس ونفيس وانا ما عرفت شيء. فهذيك الحسره وداك الندم وداك البكاء وداك الشوق الى لقائه عنده ثمن كبير عند الله. اذا لديك دموع، لديك انفاس، هذاك النفس اللي داخل وخارج يخرج في طاعه الله ويحمد الله ويشكر الله على النعم الكثيره اللي عطينا. عندك حركات، وحده كتحرك في الشطيح والاخرى تتحرك مثلا تتمشي خطوات في سبيل الله، هل يستويان مثلا؟ بحال هذيك اللي غدا مع المريض تديه تشري له الدواء، ولا غدا تديه للطبيب باش يقلبه، ولا غدا مع شي وحده تشري لها نضاضر ياك الاخوات، ولا غدا تهز الثقل على واحد المراه مسكينه خارجه من السوق ما قداش تهز الثقل ديالها، ولا كتغسل شي مراه كبيره، ولا كتعاون في التصبين شي وحده، ولا كتنشر مع شي وحده. واش خطوات وحركات في سبيل الله غادي يتقد وحده اللي غدا في طاعه الله بحال وحده اللي كتحرك باش تفتن الرجال في الزنقه؟ لا يستويان مثلا. عندك كلمات يلي كتعرفي كيفاش تزوقي الهضره وترزي الهضره حتى تبغي. ما بغيناش حنا النفاق، ما بغيناش الكذوب. زوقي الهضره مع راجلك وقولي له بانك كتحبيه وبانك كتحترميه وبانه عندك عزيز وبانك كتوحشيه الى غاب. عرفي تهضري مع راجلك، وخاصه عرفي ترزي الهضره وتزوقيها وتقديها وتهضري بفصاحه وتهضري باخلاص وتهضري بصدق مع الله سبحانه وتعالى. جبدي الا كان شي علم، جبدي الا كان شي فصاحه في اللغه العربيه، جبدي الا عندك شي مناجاه جميله وناجي بها العزيز سبحانه وتعالى اللي اغدق عليك من نعمه سبحانه وتعالى وهي لا تعد ولا تحصى. فهمنا الاخوات؟ اذا عندك كلمات، وحده الكلمات تتخضع بالقول باش ينقصوا لها الناس مثلا واحد 2 دريال في الخضره ولا في الديسير، ولا باش ينقص لها من الثوب، ولا باش يعاونها، ولا باش هذا. اش بيني وبين واحد اخر غادي نمشي نسال عليه؟ وعندك كلمات نستعملهم فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، في الاصلاح ذات البين، في الدعاء بظهر الغيب، قلنا في مناجاه الله سبحانه وتعالى، نزين الصوت ديالي بتلاوه كتاب الله سبحانه وتعالى. عندك نظرات نغضهم فيما يغضب الله ونفتحهم فيما يرضي الله، ونشوف الكون اللي كيقول لي ربي سبحانه وتعالى كله آيات، الليل والنهار آيات، الشمس والقمر آيات. احنا في نفوسنا تقولنا وفي أنفسكم أفلا تبصرون، يعني نحل عيني فيما يرضي الله ونتفكر في الكون ونسبح الله ونعظم الله ونجل الله سبحانه وتعالى. قلنا عندك دموع وأنفاس وحركات وكلمات ونظرات، فلا تبذليها فيما لا قدر له. وكنا بشحال هادي قلت لكم في الدعاء تتقولي اللهم اجعل نطقي ذكرى وصمتي فكرة ونظري عبرة. نعم، أيصلح أن تبكي لفقد ما لا يبقى؟ أيصلح أن تتنفسي أسفا على ما يفنى؟ أو تبذلي مهجة لصورة عن قليل تمحى؟ واختي، دمعة منك، دمعة صدرة من قلب القلب، دمعة منك بصدق وبإخلاص تطفي غضب الله سبحانه وتعالى. وشوفي العزيز سبحانه ما تيبقاش يجبد لك الماضي، ما تيبقاش يقول لك لا انت يا ما تسوايش، انت قبيحه، انت ما كتبريش بالوالدين، انت يا صافي صلحتي مع الله وتبتي الى الله فتيطوي الماضي كله. اخواتي، التوبه تجب ما قبلها، التائب من الذنب كمن لا ذنب له. هي توبي يا لاله، هي توبي خلاص، هي رجعي خلاص، هي تصالحي معاه خلاص. زبلتيها ماشي مشكل، مكفتها معاه ماشي مشكل، المهم دابا من قلبك نوضي تصالحي مع الله وبدلي بعد سوء حسنى. وقلنا اخواتي دمعة منك تطفئ غضب ربك سبحانه وتعالى. نفس اسف ينسف ما سلف، تنهيده ديال على الماضي، يا ربي والناس قرات وانا ما قريتش، يا ربي والناس قامت وانا ما قامتش، صافي تنهدتي على الماضي، صافي نسف سبحانه وتعالى ما سلف. خطوات في مرضاته تغسل الخطيئات، خطوات في سبيل الله كتغفر لك الذنوب وتتكفر لك السيئات وتيغسل لك الكتاب وتبيض وجهك ان شاء الله باذن الله يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. تسبيحه تغرس لك اشجار الخلد. شوفي الكرم ديال الله، تتقولي سبحان الله وبحمده، شجره ديال النخل ولا شجره من نوع اخر تغرسات لك في الجنه. الله اكبر، كذلك تغرسات لك شجره في الجنه كي دايره الساق ديالها ديال الذهب، كي داير الثمار ديالها ما تتقطعش، كي داير الظل ديالها ممدود، الخير كله جمال وعطاء وخير وخلود بإذن الله. فكيفاش ما نتعاملوش مع الله سبحانه وتعالى هذه الكيفية هذه؟ أخواتي، هذا واحد السيد تيقري الناس، أستاذ طبيب القلوب، تيعلمهم الدين، تيفقههم في داكشي اللي ما فاهمينش، تيحبب لهم الدين الحنيف وتيحبب لهم التوبة والرجوع إلى الله.
وسنين وهما تيجلسوه وتيجلسوا معاه وتيمشيو ويجيو للدروس ديالو. واحد النهار قال غادي نسول هاد الناس ونشوف واش كاين شي اجتهاد، واش تعلموا شي حاجه، واش تخلقوا بشي اخلاق طيبه، واش تقدموا في الايمان ديالهم وفي الطاعات والعبادات، ولا داكشي تيدخلوا يسمعوا ويسوسوا داكشي ويخرجوا في حالاتهم. فهو جلس معاهم ويقول لهم واحد النهار نقولوا لي شنو تعلمتوا؟ هذه شحال وانتم تجيو، انا كنعرف كل واحد فيكم مواظبين وتجيو وتتصنتوا وتتحلوا عينيكم وكلكم اذان وكلكم اصغاء، وقولوا لي شنو تعلمتوا. واحد قال له استاذ الله يجازيك بالخير علمتينا الصبر. تعلمنا الصبر، كنا ما كنصبروش، كنخاصموا كندبزوا كنحقدوا كنحسدوا، وتعلمنا الصبر، كنصبروا على الفقر وعلى المرض وعلى المشاكل وعلى الجو كيف ما بغى يكون. الحمد لله وتنحمد الله في الكبيره والصغيره. قال له هذا خير هذا. واحد قال له تعلمنا الحلم. الحلم حتى هو المسامحه، ما بقيناش غير نقولوا الا بقات فيه راحني بحاله، لا دابا تنسامحوا، نسامحوا المراه، نسامحوا الوليدات، نسامحوا الجيران، نسامحوا بيناتنا في الخدمه. واحد اخر قال له تعلمنا العفو. العفو تيكون الانسان قادر باش يخاصم وباش هذا، ولكن تيعفو الانسان. واحد اخر قال له تعلمت الرحمه. بديت نرحم مراتي، كنت ديما كنغوت عليها، ما لا على الطعام هكا، ما الخبز داير هكا. دابا بديت نقول مسكينه مراه كبيره، مسكينه ضعافت، اي والله يجازيها بالخير، راه باقا مقابله الوليدات ومعمره الدار لا يخطيها عليا، وبديت نرحمها وما تنكلفاش مسائل اللي ما تقدش بها. واحد اخر قال له تعلمت الزهد. قال له كنت دائما حريص، بغيت دابا بديت تنزهد في داكشي اللي ما عندي به غرض، تنزهد فيه وتنقبض في الحاجه اللي ولا بد منها، وشحال من حاجه ما بقيتش كاع نهتم بها. واحد اخر قال له تعلمت الايثار، تنحيد من راسي ونعطي لواحد اخر، هذه الخصله ما كانش فيا. واحد اخر قال له الصدق، كنت تنكذب وتنقول وهذه الكذبه بيضاء كيف والو وهادي، ولكن دابا تعلمنا الصدق. واحد اخر قال له الرضا، بديت تنرضاو بقضاء الله وتنرضاو وتنقولوا الحمد لله وكله خير، والخير فيما اختاره الله. واحد اخر قال له تعلمت البر، بديت تنبوس لمي ودبا يديهم في الصباح وفي العشيه وتندخل عليهم السرور، واللي بغاوها تنديرها لهم وتنحيد من راسي ونعطيهم. واحد اخر قال له تعلمت الكرم، رجعت سخي تنقول ايوا الا عطيت غادي يعطيني الله، وفعلا داك الشيء اللي كاين. الاخر قال له وشوف يا استاذ بجمله علمتينا مكارم الاخلاق والحمد لله والشكر لله، كنحاولوا نديروا بداك الشيء اللي قريتينا. واحد اخر قال له انا تعلمت 6 الحوايج بالتدقيق. قال له كاع بالتدقيق 6؟ قال له 6. قال له قالها تقولها لاصحابك، تقولها للناس يسمعوها وكل شيء يستافد منها. قال له ايه. الاولى قال له مساله خاصه بالرزق، شفت بان عباد الله في عندهم الشك مساله ديال الرزق، داكشي باش تيطفوا وتيغشوا وتيخدعوا وتيكذبوا. قال له انا تعلمت بانه الرزق من عند الله سبحانه وتعالى، تيقولنا سبحانه وتعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ما كاينش اللي غادي يرزقني، ماشي داك اللي خدام معاه الرزق بيده، لا ربي اللي تيسخرو باش يعطيني فليساتي، إذا الرزق بيد الله. فقال له بديت تنخرج وتنتوكل على الله، تنمشي لخدمتي، ماشي قال له انا تنتوكل على الله ماشي تنتواكل، تنمشي قال له لخدمتي، ولكن كنقول مع راسي ما ندخلش عليا ان شاء الله ريال ديال الحرام، ما تنغش قال له في الميزان، ما تنطفف، ما تنقص بحال شي وحدين، ما كندير ديك الهنده تحت الميزان، ما كنوجد قال له الكيلو ديال التفاح خامج كله ونحطو حدايا، واحد اخر تنخليه يعزل وتيعزل مزيان، وحيت تيبغي يعبر تنغفلو ونعطيه الخايب ونخلي عندي المزيان نعاود نستف به الوجه ديال الطبله. قال له هادشي كله ما كنديروش لانني عرفت بانه الرزق بيد الله، والناس بزاف في شك من هذا الامر، وكل واحد فيهم الا وشحيح وحريص على انه يجمع الفلوس، وما كيعرفوا لا يجمعهم لا من الحلال ولا من الحرام ولا من الربا ولا من السرقه ولا من السحت ولا من الكذب. كاين اللي تيحلف بغير الله، كاين اللي يحلف اليمين الغموس على ان داك الشيء معتبر، اللي عنده حاجه معتبره وبثمن معقول وبثمن مزيان، وهو راه غير كذاب ومنافق وخداع. ايوا قال له دابا الرزق ما عنديش شك فيه بانه حتى نستقم تيعطيني ربي اضعاف ما كان يمكن له يعطيني كون غشيت وكون هذا، وعساك ربي تيهبي كل شيء مع التطفيف ومع الغش. قال له علمت لوليداتي وعلمت للناس اللي صحابي والجيراني بانه نتوكلوا على الله ونمشيو في الحلال، وربي كيضاعف وكيبارك سبحانه وتعالى وكيفيض الارزاق. قال له هنيئا لك. وشنو قال له الثانيه اللي تعلمتي؟ قال له تعلمت بانه الناس تيفشيو الاسرار، هذا تيعاود لهذا وهذا تيعاود لهذا، والناس مصاحبين بيناتهم مشغولين بيناتهم، ولكن حيت تبغي صديقك وتتقلب عليه ما كتلقاش في الحزه، حيت تقلب عليه تقول لك انا مشغول، انا ما كاينش، انا مسافر، وعساك حتى تكون شي مصيبه واخا يكون معاك ما تيمكنلوش يرد القدر ديال الله، مصادمه الاقدار ما تيخد عليها حتى شي واحد. فقال مالي انا غادي نبقى مشغول بعباد الله وتنعاود لهم في الاسرار ديالي، ونهار اللي كتجي شي حاجه ونحتاجهم ما كنلقاهمش، وحيت يجيني شي مرض ولا حيت يجي مالك الموت غادي يدفعوا عليا هذا القدر ديال الله، ما يمكنش. بحال واحد السيد ديال الاخوات نعاود لكم دغيا القصه ديالو بين قوسين. السيد كان معروف ولاباس عليه، شحال عنده ديال الخدم وشحال عنده ديال الحشم وشحال عنده، وحيت تيمرض تيدوروا به الاطباء وتيدوروا به المرضى، فهمتوا كلشي كيقابلوه كلشي، شنو خصك اسيدي وشنو نعطيوك مولاي وشنو نقربوا لك. واحد النهار هو يحس بالموت جات،
ما بقاش صافي، ملك الموت عند راسو علين، هو يدور في دوك الناس اللي دايرين به كلهم، لا الطباء ولا المرضى ولا الحشم ولا الخدم ولا الوظيفات ديال مراته ولا كاع داك الناس. قال لهم اجي ياك هادي شحال وانا مريض، الا كان دابا غادي يطلع روحي في هذا النهار تقدروا تهزوا عليا الموت، تقدروا تصيفطوا ملك الموت ما تخليوش يدخل، ولا الا دخل تخرجوه، تقدروا الا كنت غادي نموت اليوم تهزوا عليا الموت وما نموتش. قالوا لاش تقول الموت ما تقدر عليه حتى شي واحد، الا جات الموت راه ما كاين غير الموت، ما كاين غير الله. قال لهم خرجوا عليا، خرجوا عليا من دابا وخليوني بيني وبينه، الله يرحمني، بعدوا مني يا سيدي، خليني مني لولو، خليوني نستغفروا في هذه الدقائق الاخيره اللي بقات لي، خليني نهضر معاه سبحانه وتعالى، مجموعين معمرين عليا، ما قادرين نديروا حتى شي حاجه، سيروا تمشيو عليا. هادشي اللي كاين. اذا قال له هذا السيد هذا اللي قلت لكم هاد ستة الحوايج ذكرنا الاولى تتخصياش الرزق، الثانيه قال له الناس مشغولين بالناس ومصاحبين بيناتهم وتيتفاشوا الاسرار بيناتهم، ولكن حتى توقف على صاحبك الحقيقي ما كتلقاش الا من رحم الله. وكذلك قال له حتى تجي مصادمه الاقدار ما تيمكن لهمش يدفعوها عليا، فقال له تصاحبت مع حاجه واحده وهو العمل الصالح، هو اللي غادي نلقى في القبير، هو اللي غادي يكون معايا، هو اللي ما غاديش يخذلني، هو اللي ما غاديش يمشي عليا. اخواتي حيت تدخلي للقبير قلنا وتتلقاي داك الراجل الزويون البيض اللي لابس مزيان، تتقول له شكون انت؟ تقول لك انا صلاتك، انا صيامك، انا قيامك، انا الحلم ديالك، انا العفو ديالك، انا حسن الاخلاق، انا طاعه الزوج، انا طاعه الله، انا القيام، انا الصيام. تتفرحي تتقول له بقى معايا، تقول لك ابشري انا معك الى يوم القيامه. أرني داك المفعوص داك اللي مات على الله يسر على الشرك وعلى الشعوذه وعلى ترك الصلاه وعلى هذا، تلقى داك الرجل الموسخ تيقول له شكون انت بعد مني؟ تيقول له ابشر غادي نبقى معك الى يوم القيامه، انا الكذب، انا الغش، انا التطفيف، انا النفاق، انا العقوق، انا. فاذا مع من تصاحبي الاخوات شنو اللي غادي ينفعك؟ العمل، فقط العمل. نصيحتي اليك تصاحبي مع العمل، قبطي في العمل، حتى شي مخلوق حتى شي واحد ما غادي ينفعك الا عملك، هو اللي غادي يدخل معك للقبر ديالك. فقبطي فيه وتقنيه وشيكيه وقديه وتكون الجوده ويكون الاخلاص ويكون الصدق، وغادي تفرحي به ان شاء الله. قال له اعطينا الثالثه، هادو بجوج معتبرين، هنيئا لك، اعطينا الثالثه. قال له شفت الناس تيسحبون بانهم العدو منهم، مثلا المراه كتقولي لها مالك دابا مفقوصه، كتقول لك اختي هذيك العدوه قتلاني، الا عدوه انت عندك شي عدوه، تتسحب شريكتها هي عدوتها، ولا نوتها تتقول لك عدوتها الله يحفظ، ولا لوستها عدوتها، ولا حماتها عدوتها، ولا جارتها هي عدوتها. عاوتاني بالنسبه للرجال تيقول لك هذاك انا تندير الطبله هو تيدير بحالي بحالو، عدويا هذاك، هي تندير شي حاجه كيبغي يدير بحالي وياخذ لي الزبائن ديالي، ولا تيقول لك عدوه هو سليفو، ولا عدوه هو نسيبو. لا حول ولا قوه الا بالله. قال له بقيت تنفكر لقيت العدو شكون هو؟ العدو ماشي هو اللي اغتابني ولا هضر فيا ولا دالي ديالي، هذا هي تيعطيني حسناته، هذا يوم القيامه تيجمع لي باش يعطيني الحسنات ديالو يوم القيامه، ولا غادي يهز من الاوزار ديالي يحطهم على الاوزار ديالو. شكون هو العدو؟ قال له أربعة. قال له عرفتهم بأنه هذا هو العدو ديالي أنا، وحتى أنتم هذا هو العدو ديالكم، هو الشيطان والنفس الأمارة بالسوء والدنيا والهوى. قال له حيت فهمت هادو مزيان تجنت لهم واستعديت لهم وما تنخلي حتى شي واحد يديرها بيا، لانه عدويا هو حيت تنبغي ندخل الصلاه ونتصل بالله ما تيخلينيش، عدويا هو حيت تنبغي نخرج في طاعه الله، نفسي الاماره بالسوء تتقول للمراه زوقي وفعلي، هذيك هي العدوه ديالها. فهمتوا الاخوات؟ كذلك الدنيا اللي فاتنا عباد الله عدوه، كذلك النفس الاماره بالسوء قلنا، والشيطان والهوى، هادو هما الأعداء. قال له فاتخذتهم أعداء واحترست منهم وأعددت لهم العدة لمحاربتهم وما تنخلي حتى شي واحد يقربني منهم. قال له أحسنت، هاتي الرابعة. قال له الرابعة لقيت بأنه ملك الموت عليه السلام. أخواتي ملك الموت نقولوا عليه السلام، ماشي حيت غادي يجي يقبض الروح ما تنقولوش عليه السلام، حتى هو خصو نقولوا عليه السلام. هو أخواتي إلا كنت انت مزيانة ومؤمنة غادي يدخل ويقول لك السلام عليك يا أمة الله، غادي يترفق بك. فهمنا الأخوات؟ غادي يعاملك مزيان، هو مالك تنحترمه لانه ملائك من الملائكه. عندك الكرام الكاتبين مثلا حتى هما بين قوسين، الكرام الكاتبين عليهم السلام، حتى هما ملائكه، وما تديهمش البلايص اللي ما كيحبوش، وما كتسمعهمش الخبر الخايب، وما تديهمش البلاصه اللي مسخه، وما تكذبيش الكذبه لان ريحتها نتينه. والكرام الكاتبين يا الاخوات من حيت تيتقضى العمر ديالك وكطلع الروح ديالك وتيتطوى الكتاب ديالك، تيعلقوا لك في العنيق ديالك باش يوم القيامه ينشر لك ربي ويقول لك اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أرانا الكرام الكاتبين حتى يساليو معاك وكتموتي وما بقى لهم شغل تيصعدوا للسماء وتيقولوا لربي عز وجل يا ربي فلانه قبضتي روحها ومشات عندك وتدفنات، دابا عطينا شي شغل نديرو حنايا.
تيقول لهم ربي عز وجل السماء عامره، السماوات كلهم عامرين، ما عندكم حتى شي شغل ما ديروا هنايا. السماوات عامره باللي تيسبح وباللي تيكبر وباللي تيهلل وباللي تيحوقل وباللي هذا، ما عندكم شغل. تيقولوا له شنو غادي نديروا حنايا؟ تيقول لهم سيروا للقبر ديال هذيك اللي كنتوا معاها وجلسوا لها عند الراس ديالها وكبروا وسبحوا وحمدوا وهللوا وحوقلوا وجعلوا داك الشيء كله ديك التسبيحات كلها في ميزان حسناتها. شفتوا يا الاخوات داك الشيء كله في الكتيب ديالك باذن الله. فاذا قلنا المساله الرابعه اللي قال له شفت بانه كل حي مطلوب، وملك الموت عليه السلام طالب كل واحد وما يمكنش تهرب شي نفس منه. فقال له ففرغت نفسي لملاقاته حتى إذا ما جاء بادرت معه بلا عائق. قال له لقيت بأنه ملك الموت ما يمكنش الفرار منه، ما يمكنش نهرب منه، فوجدت راسي باش حيت يجي يلقاني مستعد. شوفوا الأخوات، نعطيو مثلا صاحبتك كتقول لك شوفي غادي ندوز عليك باش نديك الخياطه اللي قلت لي بغيتي نوريك، واحد ندوز عليك في 5 نلقاك واجده، ها انت تخليني كنتسنى، فتقولي لا تلقايني لابسه جلابتي ومصغبه درتي وهي تصوني عليا نهبط ولا تلقايني كاع في باب الدار، ماشي مشكل دغيا كتستعدي يا الاخوات، لان عارفه بان واحد الموعد عندك خصك تمشي له. فهذا اللي تيستعد الملك الموت شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها انه رد المظالم الى اهلها ومسامح مع عباد الله، وحتى شي واحد ما داعي فيه، وحتى شي واحد ما كيسالو شي حاجه وما عنده حتى شي مشكل مع الخلق، لانه مصفي حساباته مع الناس كاملين. معنى هذا انه الا جا ملك الموت في اي وقت، كلنا خصنا نكونوا هكا، في اي وقت يكون الانسان مستعد يقول مرحبا سيدي يلاه نمشيو للقاء الله. الانسان هذه الدنيا كلها راه كلها غير عناء وتعب وجد واجتهاد، فالموت هي اللي غادي يرتاح فيها الانسان باذن السميع العليم الا هو عاش على طاعه الله سبحانه وتعالى. فمن الاخوات شحال بقات لنا دابا؟ قلنا بقى الخمسه ان شاء الله، بقى الخمسه والسته. قال له نظرت الى الناس متحابين ومتباغضين ورايت المحب لا يملك لحبيبه شيئا، فبقيت تنشوف. قال له فتاملت سبب المحبه والبغضاء فعلمت انه الجسد، فنفيته عني بنفي العلائق التي بيني وبينه وهي الشهوات، فاحببت الناس كلهم فلم ارض لهم الا ما رضيته لنفسي. فقال احسنت. قال له لقيت الناس تيتبغضوا تيتحسدوا تيتحبوا تيتقاتلوا تيتدبروا، وشنو هذا الشيء كله؟ الشهوات الدنيويه. فقال له حيت عليا هذا الشيء كله، لان هذه العلائق اللي سببها غير الشهوه ديال النفس. بديت قال له كنحب الناس كلهم وكنحترم الناس كلهم وكنبغي للناس داكشي اللي كنبغيه لنفسي، وكنطبق الحديث اللي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم لن يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحبه لنفسه. قال له ورجعت في السلم والسلام مع عباد الله، كل شيء اللي تلقاني تيضحك لي من قلبه وتيسلم عليا من قلبه، لانه ما بقيت حاقد ولا حاسد ولا باغض ولا، كلهم الناس انا عندي سواسيه، كلهم تنحبهم لوجه الله. قال له ارى الناس سته الاخرانيه. قال له شفت بان كل واحد اللي ساكن في شي بلاصه، سواء فيلا ولا قصر ولا دار ولا فرمه ولا شقه ولا دار القصدير، غادي يخرج من داكشي فين ساكن ويزيد خلفه ويمشي للقبير، لان هادشي ولا لا كلشي غادي يمشي للقبير. قال له مصير كل ساكن الا القبر، فأعددت كل ما قدرت عليه من الأعمال التي تسرني في ذلك المسكن الجديد الذي ما وراءه إلا الجنة أو النار. قال له لقيت بعباد الله اللي بنى شي حاجه وعلاها وشيكها وقدها وصغبها كيخليها، ونهار اللي تيقولوا مات كنشوفوا داكشي كله بقى من موراه وزاد خلفه هو، دا معاه شي حاجه ما دا والو. الكفين ما فيه جياب يا الاخوات، ما تنديو لا ممتلكات ولا كواغط ولا سوارت ولا فلوس ولا حسابات بنكيه ولا والو، كيمشي الانسان طويل. فقال له وجدت لذاك القبير لان ولا بد ما نزيد خلفه ونمشي ليلو. فقال له احسنت. اخوات كون كان شي واحد غادي يبقى كون يبقى سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام، كاين هادشي ولا لا؟ خير الخلق حبيب الرحمن عليه الصلاه والسلام، ولكن هو خير الله. قال له تبغي تبقى اجيال بعد اجيال وتكون ان شاء الله تبقى نبي ويكون عندك المال ونعطيك. قال له لا. شكون اللي قالنا هذه الهضره هذه؟ قالتها لنا السيده عائشه رضي الله عنها وارضاها، من حيث سمعته تيقول بالي الرفيق الاعلى. بل تفيد في اللغه العربيه انه خير بين شيئين، يعني خير ملك الموت بأمر من الله، واش تبغي تبقى ولا تبغي تمشي؟ قال له لا، بل نمشي عند الرفيق الأعلى سبحانه وتعالى. فمن الأخوات سيدنا جبريل عليه السلام كان نزل على النبي صلى الله عليه وسلم وقال له أحبب من شئت فإنك مفارقه، وعش ما شئت فإنك ميت، وافعل ما شئت فإنك تجزى به. نعم يا الأخوات، معنى هذا حبي راجلك ولا ميمتك وباك ولا خوتك ولا أولادك، تفارقيهم ويفرقوك. عيش ما شئت، عيشي شحال ما عشتي، يا حتى 70 و80 و90 و100 وفوق من 100 تمشي ولا بد من المشي. عيش ما شئت فإنك ميت،
وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وافعل ما شئت فإنك مجزى به. درتي الخير غادي تجازي به، درتي الشر ما غادي تلومي إلا نفسك. فهمنا الأخوات؟ وهكذا هذا السيد هذا تعلمنا منه هاد 6 ديال الحوايج مع داكشي اللي قالوا الاخرين. وهكا الانسان خصو اخواتي العلم الا تعلموا خصو ينفعوا، ماشي يسمع الكلام ويمشي في حالته. فأختي فلا تلهك المأكولات ولا المشروبات ولا الملبوسات ولا المسكونات ولا المنكوحات ولا المسموعات ولا المرئيات ولا المشمومات عن أخذ الزاد ليوم المعاد. تيبقى الإنسان مشطون هي اللي بس الأخرانية الأخوات، الناس مشطونين به. أخواتي لباسك يرفعك قبل الجلوس وعلمك يرفعك بعد الجلوس. واحد الظاهرة خايبة دابا هي تتلقاي بالناس تسلمي على المرأة كتطلعك وتهبطك وتشوفك بعدا شنو لابسة. كاين شي ذهب نحترموها ولا ما نحترموهاش، كاين شي فصاله جديده، كاين شي موضه تتفهم هذه البنت هذه المراه ما دير، عندها شي ذوق، يعني كتوزنك بالنظره الاولى اللي شافت فيك. تشوفي ثياب تتباع في السوق لا شيء. بنادم يلاه تيحكم بالمظاهر. قلنا لباسك يرفعك قبل الجلوس، قبل ما تجلسي تيشوفوا الناس فيك هذه متاوله مزيانه، حطوها لهاد الجهه هذه مزيانه، طلعوها للصالون جلسوها. ولكن بعد الجلوس تيبقى ينفع اللباس ديالك. بعد الجلوس يرفعك علمك، الا عندك ما تقولي وما تفقهي الناس ولا حكيمه ولا تصبري ولا الا عندك شي حاجه في هذا الدماغ هذا وعندك شي عقل وعندك شي حكمه وعندك شي اتزان تيرفعك داك الشيء عقلك وعلمك بعد الجلوس. اما الا كان هي المظاهر كلنا يمكننا نكونوا مزوقين من على برا، ولكن من الداخل كتشوفي الله يستر الحقد والحسد والكراهيه وسوء الاخلاق والبعد عن الله والمشاكل كلها راه الانسان في الداخل الا من رحم الله. فاصلحي الداخلاني، اهتمي بالباطن، وإذا صلحتي الباطن ربي غادي يصلح لك الخارج وغادي يعطيك العز وغادي يعزوك الناس وغادي يحترموك وغادي يقدروك. ولكن قلنا خص يكون عندك العلم والعمل بإذن الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. فاللهم إنك أمرتنا في القرآن الكريم أن نصلي ونسلم على هذا النبي الرؤوف الرحيم، وها نحن أولاء نلبي ونجتهد في الصلاة عليه ما وسعنا الجهد، ونقدم بين يديك صلاة وسلاما. فاقبل اللهم صلواتنا عليه واجعلها سببا في عفوك ومرضاتك، ومدخلا إلى طريق هدايتك، وسبيلا إلى إرضاء أسعد مخلوقاتك. اللهم صل عليه صلاة تسعد بها قلبه في مثواه، وترضي بها روحه في علاه، وتكرم بها أهله ومن والاه. اللهم صل على النبي وعلى آله صلاة تكافئ بها كل من أراد الطاعة لأمرك في صلواته ورغب في أن يتشبه بالملائكة في قرباته. اللهم إن رسولنا محمدا هو صفيك وحبيبك، وليس فوق هذا في الشرف مقام، وليس بعده في السمو مرام. وإنا نحمدك ونشكرك أن جعلتنا من أمة هذا النبي الكريم والرسول الهادي العظيم، وندعوك يا موفق الطائعين وناصر المؤمنين أن تجعلنا برسالة النبي عالمين عاملين، وبسنته وخلقه مقتدين مهتدين. اللهم أعطيه الفضل والفضيلة والشرف والوسيلة والدرجة الرفيعة والمنزلة الشامخة السامية. اللهم أعط محمدا سؤله وبلغه مأموله، واجعله أول شافع وأول مشفع. اللهم عظم برهانه وثقل ميزانه وأبلغ حجته، وارفع في أعلى المقربين درجته. اللهم احشرنا في زمرته واجعلنا من أهل شفاعته، وأحينا على سنته وتوفانا على ملته، وأوردنا حوضه واسقينا بكأسه غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ودوما يتجدد اللقاء بمشيئة الله تعالى، مع تحيات أبو هاجر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.